عايزه حاجه. حاجه ايه؟ عايزه السبوره الراقصه. الو مين؟ عايزه السبوره الراقصه. الو راقصه البتاع دي ما تخشش بيتي خالص. اوه حلو قوي. الو السبوره الراقصه. ها؟ مفيش صبارات. عايزه السبوره الراقصه. جميله قوي. ده بص بتعمل ايه؟ قولي لي يا توتا بتعمل ايه؟ بتعمل الو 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 بتعمل ازاي؟ ما مين قولوا له دي ايه؟ امي يا امي. ابويا بيتفرج على الفيديو ده ولا ايه؟ قولوا له البتاع دي مش هتخش بيتنا. امي مين قولوا له دي؟ والله جميله. البتاع دي ما تخشش بيتنا. ليه؟ قول لي سبب. قول لي ليه. حرام. سبب حلوه. حرام. ترقص ايه ده؟ نزل ده رخص. ده كبه تلطعي. بصوا بصوا يا بابي. طب انا عايز ايه؟ تروح فين؟ هي ولا الميكروويف؟ ايه ده؟ ما لفش. هي ولا الميكروويف؟ مكافأة. مكافأة على الميكروويف. هدية من وظيفة الميكروويف. ايه ده؟ بتاعتي لو دخلت بيتنا انا مش هبات فيه.